بالحمد أبدأ والهنا يرويني بسم الإله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الساعة 11 ديال الليل، كنتواجدوا بمدينة أكادير. اليوم إن شاء الله في قافلة بسمة الدفء غادي نتوجهوا وغادي نقوموا بالتوزيع ديال الأغطية، وكذلك كاينين معنا هاد les repas. باقي لينا غادي نطرقوا الماء وعصير. غادي تشوفوا شكون اللي غيستافد معنا اليوم في هذه البادرة. وهذا message للناس اللي كيتبعونا في الصفحة والناس اللي كيتبعونا في القناة، وكذلك المحسنين اللي كاينين مع الجمعية الهولندية Stichting voor de Mens. كيف ما كتعرفوا، حنا الان كنتواجدوا في فصل ديال الشتاء، بمعنى كاين البرد، ماشي غير في الجبال، ماشي غير عندنا تما في البوادي، وكذلك راه في الازقه ديال المدن كاينين الناس اللي الله يحسن العوان كيباتوا في الزناقي. وغادي نتحركوا باش نقوموا بالتوزيع قبل ما يبرد لينا العشاء. شباب، بصمة شباب، بصمة شباب، بصمة شباب. جئنا كمزن الغيث نرسم بسمة. اذا الاخوان، من بعد ما طرقنا les repas اللي غادي يتوزعوا ان شاء الله على الناس اللي قلنا لكم، جينا كملنا التقضيه ديالنا. دابا غادي ندوزو للمرحلة ديال التوزيع. هادشي اللي غتشوفوا معنا في هاد الحلقة فراه هو حقيقي. في اللحظة اللي انتي ولا انت ناعسين في بلايصكم، راه كاينين الناس ناعسين في التروطوار، لا حنين ولا رحيم. ما نساوهمش. دابا الاخوان، باش نشرح لكم اكثر، كيف ما كتشوفوا فراه الحالة الاولى الحمد لله هي لقيناها. باش تعرفوا اكثر على الحالة اللي كنحاولوا انهم يستافدوا معنا، بقاو في الفيديو. كفجر الكون نحكي قصة أملا كنور الشمس في الإشراق، سنحطم اليأس المدمر بالرجاء، ونمد جسر الحب بالأشواق، وعطاؤنا أمل الحياة يمدها، روح التكافل منا للترياق. جئنا كمزن الغيث نرسم بسمة في قلب هذا الكون والأحداق، وعلى دروب الخير نغرس أزهورا ستفوح عطر البدر في الآفاق، ستفوح عطر البدر في الآفاق. بصمة شباب، بصمة شباب، بصمة شباب. إن سنابل للعطاء تمايلت طربا لعزف البذل والإنفاق، سنلوح برقا في المدى لمؤمل، نحكي هزيم الرعد للمشتاق. هذا الفخر أناخ في أرجائنا، ألقى إلينا العزة دون شقاق. جئنا كمزن الغيث نرسم بسمة في قلب هذا الكون والأحداق، وعلى دروب الخير. في هاد اللحظة سولت هاد السيد باش كيتغطى. شتي باش جاوبني؟ صراحة ما خلى ليا ما نقول. وراني ديك الميكا اللي في يديه، صدمني. في كل ناحية ترى أمجادنا تنبيك عن نبض الهوى الخفاق. الاخوان، احنا وصلنا دابا ان شاء الله لل secteur ديال وليد. غادي يمشي غادي يرتاح حتى هو. عبد اللطيف حتى هو كذلك هو معنا. الساعة شحال في الساعة اخويا؟ 4 هادي اخويا وربع. 4:15. هنا غتسالي l'action. صراحة شفنا بزاف ديال الحوايج، شفنا بزاف ديال الحالات الإنسانية اللي بقاو فينا. غادي نبغي نقول للإخوان وخصوصا الناس ديال المجتمع المدني، ديروا واحد الالتفاته، لانه اقسم بالله الا في هذه اللحظة كاينين الناس بايتين في الزنقه، ما عندهم لا غطا، ما عندهم ماكله، والحالة ديالهم ربي اللي عالم بها. وكتلقاهم الاغلب ديالهم خارجين. ماشي لخاطرهم للزنقه، لاننا دوينا مع حالات كنلقاوهم بعقلهم، ناس زعما اللي واعيين عارفين اش كيقولوا، خارجين للزنقه لا حنين لا رحيم. تحياتي لكم، شكرا للدراري اللي participaو معنا في l'action.